قوية لابسين ابيض، شنو وين رايحين؟ دوامنا مسائي؟ قوية بجامتك بيها نشرة. ها حلو طقين. تمشي تمشي. اقول لك اختك حلاوة شلون صحتها؟ والله صحتها مو تمام، ذكرتيني امي رادت فيتامينات الحلاوة. ليش صحتها مو تمام؟ مو تمام. مو تمام. نشوف لنا صيدلية، هاي صيدلية عبر البلاد يقولون عنها كلش معروفة، هواي اسمع عنها. صدق تعرفي؟ والله تعالي. قوية حتى على الكاشير لابسة بيها. السلام عليكم. بلا أمر عليك أستاذ، عندنا طفلة عمرها 4 أشهر. تمام. وريد لها فيتامينات، شيء صحي، مكمل غذائي، شنو تنصحني؟ عندي مكمل غذائي طبعا من أشهر المكملات الغذائية حاليا موجودة بالعراق، اللي هو النيو لايك، هذا من شركة نيو لايك. طبعا انت العمر اللي ريتيه 4 أشهر صح؟ صح. العمر ال4 أشهر ينأخذ فقط على رز وحليب حتى يكون خفيف على معدة الطفل. طبعا فوائد هذا المكمل الغذائي يحتوي على فيتامين A وال D 3 وال E وال C وال B 1 وال B 2 وال B 12. فوائد المكمل الغذائي موجودة اللي هي من ضمنها الفيتامين A وال D 3 وال E وال C وال B 1 وال B 2 وال B 12 والى اخره. زين اكو غير اطعمه؟ يعني غير الارز والحليب؟ اكيد اكيد، طبعا من عمر 4 اشهر، من يبدا عمره يصير الطفل 4 اشهر ما نقدر نستخدم غير الارز، ليش؟ لان الارز اخف شيء على معده الطفل. بس من يصير عمره 6 اشهر فما فوق تقدرين تستخدمي له قمح وحليب، قمح وعسل، قمح وحليب فقط، قمح وحليب و5 فواكه. زين هسه بشنو تنصحني؟ اكيد راح انصحك بالارز والحليب، ليش؟ لان يكون خفيف على معده الطفل، ينطي من 4 اشهر فما فوق. تمام انطيني 2 كافي. كافي. اعطيني 2. زين هاي شلون احنا منطقتنا بعيدة يوميا نجي. زين اقول لك وين موجود بعد بالصيدليات موجود لو ماكو؟ اكيد موجود بكل انحاء العراق، المراكز مال الاطفال والصيدليات. يعني موجود بكل مكان. موجود بكل مكان. عشت ايدك. اي نعم. وهذا فرعكم الرئيسي بيكون بالعامريه؟ اي نعم، هذا فرعنا الرئيسي اللي بالعامريه، يكون بشارع المنظمة مقابل لحوم عمر نايف، مركز عبر البلاد. تغذية طفلك صحيحة تبديه؟ من نينو لاك.